إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واقتفى أثره واتبع منهجه بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها المسلمون، هذه وقفات حول الرؤى والأحلام، وقفات نبين فيها بعض الأحكام والآداب التي تتعلق بالرؤى والأحلام، وذلك بعد أن رأينا تساهل الناس في هذا الباب العظيم وجهلهم العظيم في آدابه وأحكامه. الوقفة الأولى: اعلموا رحمكم الله أن الرؤيا ثابتة بالكتاب والسنة، وقد جاءت النصوص الكثيرة لتثبت وجودها وحقيقتها، فقد ذكرها الله تعالى في العديد من الآيات، كقصة يوسف عليه السلام مع إخوته. قال تعالى: إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وجاءت الرؤيا في قصة إبراهيم عليه السلام مع ابنه إسماعيل عليه السلام. قال تعالى: قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. وذكرها الله جل وعلا عن نبيه محمد صلى الله عليه وسلم في غزوة بدر. قال تعالى: إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم. وهي أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي. قالت أمنا عائشة رضي الله عنها: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصادقة، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح، وهي جزء من أجزاء النبوة. قال عليه الصلاة والسلام: الرؤيا الحسنة من الرجل الصالح جزء من 46 جزءا من النبوة. وقال صلى الله عليه وسلم: لم يبق بعدي من النبوة إلا المبشرات. قالوا: وما المبشرات يا رسول الله؟ قال: الرؤيا الصالحة. وفي رواية: إنه لم يبق من مبشرات النبوة إلا الرؤيا يراها العبد الصالح أو ترى له. الوقفة الثانية: إنما يراه الإنسان في منامه ينقسم إلى 3 أقسام. إنما يراه الإنسان في منامه ينقسم إلى 3 أقسام. القسم الأول رؤيا صالحة، القسم الثاني حديث نفس، القسم الثالث تحزين الشيطان. يدل على هذا ما جاء في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرؤيا 3، يعني 3 أقسام. الرؤيا 3: الرؤيا الصالحة بشرى من الله، ورؤيا تحزين من الشيطان، ورؤيا مما يحدث المرء نفسه. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الرؤيا 3، منها أهاويل من الشيطان ليحزن بها ابن آدم، ومنها ما يهم به الرجل في يقظته فيراه في منامه،
ومنها جزء من 46 جزءا من النبوة. القسم الأول أهاويل الشيطان. ومن أهاويل الشيطان تلاعبه بالإنسان في منامه، فقد ثبت في الصحيح أن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، رأيت في المنام أن رأسي ضرب فتدحرج فاشتددت على أثره. رأيت في المنام أن رأسي ضرب فتدحرج فاشتددت على أثره، يعني ركضت خلفه. فزجره النبي صلى الله عليه وسلم وقال: لا تحدث الناس بتلعب الشيطان بك في منامك، لا تحدث الناس بتلعب الشيطان بك في منامك. وقال جابر رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد يخطب فقال: لا يحدثن أحدكم تلعب الشيطان به في منامه. القسم الثاني من أقسام الرؤيا حديث النفس، وهي ما يسمى بأضغاث الأحلام، فهي أحداث وأشياء ومخاوف في الذاكرة، والعقل الباطن يعيد تكوينها مرة أخرى في أثناء النوم. مثال ذلك كمن يعمل في حرفة أو عمل معين ويمضي يومه في هذا العمل، وقبل نومه يفكر في هذا العمل، فيرى ما يتعلق بهذا العمل أو بهذه الحرفة في منامه، يرى ما يتعلق بهذه الحرفة في منامه. وهذا القسم لا تفسير له، فلا يبحث الإنسان عن تعبيره ولا عن تأويله. القسم الثالث هي الرؤيا الصادقة، وهي من الله، وقد يراد بها تبشير بخير أو تحذير من شر. الوقفة الثانية الآداب التي ينبغي أن يفعلها من يرى في منامه شيئا يسره. انتبهوا إخوة الإسلام، الوقفة الثانية آداب ينبغي أن يفعلها من يرى في منامه شيئا يسره وليس يكرهه. إذا رأيت في منامك ما يسرك، ما يفرحك، فهناك يا إخواني آداب حثنا النبي صلى الله عليه وسلم على التأدب بها عند رؤية ما نحب. ما هي هذه الآداب؟ الأدب الأول أن نحمد الله عليها، فإذا استيقظ الإنسان قال الحمد لله. فإذا رأيت ما تحب واستيقظت من نومك فقل الحمد لله، من أول ما تنتبه من نومك فقل الحمد لله. الأدب الثاني أن نستبشر بها، يعني يسر الإنسان ويستبشر ويفرح بها. الأدب الثالث أن نحدث بها من نحب ولا نحدث بها من نكره، وهذا الأدب ضائع عند كثير من الناس اليوم. يرى أحدهم الرؤيا فيقصها في المجالس ويخبر بها عامة الناس، وربما سجلها في هاتفه ونشرها، وهذا جهل ومخالفة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأى أحدكم رؤيا يحبها فإنما هي من الله فليحمد الله عليها. وفي حديث آخر قال صلى الله عليه وسلم: قال صلى الله عليه وسلم: فإن رأى رؤيا حسنة فليستبشر أو فليبشر ولا يخبر بها إلا من يحب. فهذه آداب ثلاثة أيها الكرام. الأدب الأول أن يحمد الله على ما يرى من الرؤيا التي تفرحه. الأدب الثاني أن يستبشر بها. الأدب الثالث أن يخبر بها من يحب دون من يكره. الوقفة الرابعة الآداب التي ينبغي أن يفعلها من رأى في منامه شيئا يكرهه. إذا رأيت في منامك شيئا تكرهه، ما هي الآداب النبوية التي حثنا عليها النبي صلى الله عليه وسلم؟ الأدب الأول الاستعاذة بالله من شرها.
فإذا استيقظ الإنسان فزعا قال أعوذ بالله من شرها. الأدب الثاني الاستعاذة بالله من الشيطان، فيقول أعوذ بالله من الشيطان. الأدب الثالث أن ينفث عن شماله، إذا استيقظ من النوم نفث عن شماله. الأدب الرابع أن يتحول عن جنبه إلى الجنب الآخر، أن يتحول عن جنبه الذي كان نائما عليه إلى الجنب الآخر. الأدب الخامس أن لا يخبر بها أحدا من الناس. قال صلى الله عليه وسلم إذا رأى أحدكم ما يكره فليتعوذ بالله من شرها ومن شر الشيطان وليتفل 3 ولا يحدث بها أحدا فإنها لا تضره. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا رأى أحدكم الرؤيا يكرهها فليبصق عن شماله 3 وليستعذ بالله من الشيطان 3 وليتحول عن جنبه الذي كان عليه. فيا أخي المبارك، لا تحدث بالرؤيا المفزعة، لا تحدث بالرؤيا المفزعة، لا تحدث بالرؤيا المخيفة، الرؤيا التي تكرهها لا تحدث بها أحدا، واكتمها سواء كانت بك أو بأولادك أو بأهلك أو بمالك أو بأحد من أقاربك أو بأحد من أحبابك أو بدولتك أو بالمسلمين عموما، سواء كانت خاصة أو عامة، لا تخبر بها أحدا، اكتمها ولا تحدث بها أحدا من الناس، واستعذ بالله من شرها فإنها لا تضر بإذن الله تعالى. الوقفة الخامسة: اعلموا رحمكم الله أنه لا يجوز أن يكذب الإنسان في الرؤيا ويري عينه ما لم ترى أو يزيد فيها لأي سبب من الأسباب، بل هو كبيرة من كبائر الذنوب. وعلى من وقع في هذا أن يتوب إلى الله وأن يكثر من الاستغفار ومن الأعمال الصالحة لعل الله تعالى أن يتجاوز عنه. فعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أفرى الفرى أن يري الإنسان عينه ما لم ترى. من أفرى الفرى أن يري الإنسان عينه ما لم ترى. والفرى جمع فرية وهي أعظم الكذب. ومعنى الحديث: إن من أعظم الكذب أن يري الإنسان عينه ما لم ترى، فيقول رأيت كذا ورأيت كذا، أو يزيد في الرؤيا وهو لم ير شيئا، أو يقص رؤيا رآها ثم يزيد عليها لأي سبب من الأسباب، يزيد عليها مما لم تره عينه. وقال صلى الله عليه وسلم: من تحلم بحلم لم يره، يعني يقص على الناس رؤيا لم يرها أو زاد عليها. من تحلم بحلم لم يره كلف أن يعقد بين شعيرتين ولن يفعل. يكلف يوم القيامة أن يعقد بين حبتي شعير ولن يستطيع تغليظا لعقوبته. وجاء في مسند الإمام أحمد قال صلى الله عليه وسلم: من تحلم كاذبا دفع إليه شعيرة، حبة شعيرة، وعذب حتى يعقد بين طرفيها وليس بعاقد. وكفى بهذا الوعيد زجرا لمن تسول له نفسه أن يكذب في رؤياه ويري عينه ما لم ترى. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وخلانه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، بقي 3 وقفات مهمة فيما يتعلق بالرؤى والأحلام. الوقفة الأولى: أن من أراد أن تصدق رؤياه فعليه بصدق الحديث في حال اليقظة، وكلما كان الإنسان أصدق حديثا كان أصدق رؤيا. قال صلى الله عليه وسلم: إذا اقترب الزمان لم تكد رؤيا المؤمن تكذب، وأصدقهم رؤيا أصدقهم حديثا.
وقال محمد بن سيرين إمام المفسرين رحمه الله: أحسنوا في يقظتكم يحسن لكم في منامكم. وقال العلامة ابن القيم رحمه الله: ومن أراد أن تصدق رؤياه فليتحرى الصدق وأكل الحلال والمحافظة على الأوامر والنواهي، ولينم على طهارة كاملة مستقبلا القبلة، ويذكر الله تعالى حتى تغلبه عينه، فإن رؤياه لا تكذب البتة. وأصدق الرؤيا ما كان في الأسحار، فإنه وقت النزول الإلهي واقتراب الرحمة والمغفرة وسكون الشياطين. الوقفة الثانية: اعلموا أصلحكم الله أن الرؤيا لا تثبت حكما شرعيا ولا تنقض حكما شرعيا، فلا تحل حراما ولا تحرم حلالا، ولا يجوز أن يسيء أحد الظن بمسلم أو يعتدي عليه لمجرد ما رآه في منامه. قال الإمام أحمد رحمه الله: الرؤيا تسر المؤمن ولا تغره، فلا يجوز مثلا أن يتداوى رجل بمحرم حرمه الله عليه لمجرد أنه رأى في المنام أن فيه شفاؤه، ولا يجوز أن يتهم أحد أحدا من المسلمين أو يعتدي عليه بناء على ما يراه في منامه. فالرؤيا لا تحل حراما ولا تحرم حلالا، ولا تثبت حكما شرعيا ولا تنقض حكما شرعيا. الوقفة الثالثة أيها الكرام: حرمة تفسير الرؤى بغير علم. حرمة تفسير الرؤى بغير علم. والرؤيا يا إخواني فتوى، هي فتوى لا يحدث فيها إلا أحد أعطاه الله العلم، فالله جل وعلا سماها فتوى بنص القرآن. قال تعالى عن عزيز مصر: يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. وقال على لسان يوسف عليه السلام: قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال على لسان رسول ملك مصر يوسف: أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف. فلا يجوز الإقدام على تعبير الرؤى بغير علم أو التجاسر عليها أو التجاسر على تعبير الرؤى، لأن تفسير الرؤيا هو توقيع عن رب العالمين، كما قال الإمام أحمد رحمه الله. وقد قيل لمالك بن أنس رحمه الله: أيعبر الرؤيا كل أحد؟ قال: أيلعب بالنبوة. وقد تساهل الناس اليوم، يقص أحدهم الرؤيا ثم يقول له صاحبه وهو متكئ على أريكته: رؤياك هذه تفسيرها كذا وكذا، ورؤياك هذه تفسيرها كذا وكذا، وسيحصل لك كذا وكذا، وسيمتنع عنك من الشر كذا وكذا. وهذا حرام، وهي فتوى. أعندك علم تعبر رؤى الناس بغير علم؟ أما تتقي الله؟ ألا تعلم أن الله سائلك؟ ألا تعلم أنك موقوف بين يدي الله؟ وكم فرقت الأسر ومزق الأقارب بسبب تعبير الرؤى بغير علم، وانتشار الجهلة على القنوات الفضائية وغيرهم. فكم هدمت من البيوت وقطعت من العلاقات، وحصل من الشر والفساد ما لا يعلمه إلا الله بسبب الجهلة. لا كثرهم الله. قيل لمالك بن أنس رحمه الله: أيعبر الرؤيا كل أحد؟ قال: أيلعب بالنبوة، لأن الرؤيا جزء من أجزاء النبوة. فعلى هذا لا يجوز لك أيها المسلم أن تفسر الرؤيا بغير علم. والرؤيا إذا أولت وقعت. قال صلى الله عليه وسلم: الرؤيا على رجل طائر ما لم تعبر، فإذا عبرت وقعت. فاحذروا من التساهل في تعبير الرؤيا، وردوا العلم إلى عالمه،
ولا توقعوا بأنفسكم وإخوانكم شرا وضررا، واجعلوا مخافة الله بين أعينكم، وراقبوه في سركم وعلانيتكم، وأرضوه قبل أن تلقوه، وكونوا من عباده الصالحين. جعلني الله وإياكم من عباده الصالحين. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اهدنا لأحسن الأقوال والأعمال، اللهم ارزقنا الصدق والإخلاص في جميع الأعمال يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك، وأغننا اللهم عمن أغنيته عنا. اللهم اجعلنا من أغنى عبادك بك ومن أفقر عبادك إليك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح شبابنا وبناتنا يا ذا الجلال والإكرام، ولا تجعل للشياطين عليهم سبيلا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم يا ذا العزة والجلال. اللهم إنا نسألك أن تعلق قلوبنا بك. اللهم إنا نسألك أن تنشطنا على طاعتك، وأن تعصمنا من معصيتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ما سلف منا وكان، اللهم اغفر لنا ما سلف منا وكان، وارزقنا توبة نصوحا قبل الموت يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك طول العمر على طاعتك، وأن تجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم أمن ديارنا وأوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلح ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين، وولي عهده ووزرائه وأعوانه وإخوانه يا حي يا قيوم. اللهم وأصلح جميع ولاة أمور المسلمين. اللهم انشر رحمتك وابسط رحمتك على جميع عبادك المسلمين. اللهم الطف بأمة محمد أجمعين، اللهم الطف بأمة محمد أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وادحر الكفر والكافرين يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام وأهله، وأذل الشرك وأهله يا حي يا قيوم. اللهم الطف بأمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجمع شعثهم وقو كلمتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز يا حي يا قيوم. اللهم ارزقنا التوبة النصوحة قبل الموت يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.